السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك بالنسبة لهذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا اول حالة في لي كاب بارتيكولير اللي هو الفيرسومون انتيسيبي. دونك الفيرسومون انتيسيبي ان واحد من هذوك لي زاسوسيي غيسبق لينا فلوس، دونك غيعطينا واحد لافونس. Donc, les actionnaires peuvent se libérer d'avance des sommes dues à la société. Ces versements effectués avant l'appel du capital sont appelés des versements anticipés. يعني هذاك المونطون هذاك لافونس هذاك التسبيق اللي كيعطينا كيتسمى فيرسومون anticipé. Il constitue une dette pour la société. يعني هذاك l'avance اللي عطانا راه c'est une dette بالنسبة la société envers ses associés. Cette dette est enregistrée au crédit de compte. Donc les dettes عارفين بلي كيكونوا في لو باسيف سيركيلون. دونك في كلاس 4 دونك هاد لا ديت هادي تكون في الكريدي ديال الكونت 44868 اوتر كونت داسوسيي كريديتور. اي بور بليس دو بريسيزيون دونك باش نكونوا اكثر دقه لا سوسيتي كتكري واحد الكونت ديفيزيونيل اللي هو الكونت 44861 يعني كنزيدوا واحد كنسميوه اكسيونير فيرسومون انتيسيبي. دونك هاد لونتيسيباسيون هادو يقدروا يكونوا فيها لي زانتيغي على حسب لي ستاتيو ديال لي سوسيتي. دونك لي ستاتيو بوف بريفوار لو ريغلومون دي زانتيغي سور لي فيرسومون انتيسيبي. بطبيعه الحال لي زانتيغي غيكونوا دي شارج بالنسبه للشركه حيت هو غيسبق ليهم فلوس ولا سوسيتي تعطيه دي زانتيغي على لونتيسيباسيون. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون ما نساوش بلي لا كونطابيليزاسيون كيكونوا ديجا عندنا لي زيكريتور اللي ديجا درنا ليكريتور ديال بروميس ديال لا ليبراسيون ديال لي زابور نيميرير اون ناتور الريغلومون ديال لي فري دو كونستيتيسيون كتكون ليكريتور د لابيل اي انسي دو سويت. دونك غنشوفوها في ليكزارسيس. دونك انا غنركز فقط على ليكريتور الجداد بالنسبه لكم في هاد لابارتي هادي. دونك لا بروميير ايتاب سي لونجسترومون دي فيرسومون انتيسيبي يعني داك الشخص ملي كيعطينا الفلوس شنو كيفاش كنسجلوا في لا كونطابيليتي هذاك المونطون انتيسيبي كان كريديتيو الكونت 44861 واحد اكسيونير فيرسومون انتيسيبي والفلوس غيدخلوا لا بنك. دونك غنديبيتيو لا بنك. لا دوزيام ايتاب دون لي زابيل التيغيير ريغولاريزاسيون دي فيرسومون انتيسيبي يعني من بعد شنو كيوقع اننا كنديروا لابيل وكيستجبوا لي زاسوسيي لابيل باستثناء هذاك لاسوسيي اللي ديجا عطانا فلوس حيت ما يمكنش ثاني يعاود يعطينا من جديد. دونك هذاك السيد اللي كيكون ديجا فيرسا لينا هذيك لابار ديالو كامل ولا عطانا شي تسبيق افونس كندوزو هذيك كريتور هادي. دونك كنعيطوا لهاد الكونت هذا 44860 حيت 44860 سي ان كونت دو باسيف سيركيلون كيت اوغمونطا في الكريدي وكيديمينيا في الديبي. دونك غيديمينيا اكسيونير فيرسومون انتيسيبي بداك لابار اللي عيطنا ليها وغنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي 3462. من بعد يقدر يكون الريغلومون ديال لي زانتيغي سولون لوكا سولون ليتود دو كا بيان ليكزارسيس. Intérêt des empreintes, on débite les intérêts, ce sont des charges, on crédite la banque. Donc les intérêts qui font que je donne le montant anticipé, montant des tsbir, on drop le taux d'intérêt qui est atteint dans l'exercice, la durée من la date d'anticipation حتى la date de règlement des intérêts. On قسموا على 360. Donc نشوفوها في وسط l'exercice إن شاء الله. نشوفوا un exercice d'application. Donc la société anonyme Socaro est fondée le 15/5/2013 au capital de 8 millions de dirhams par émission d'actions de 100 dirhams libérés de 1/4 à la constitution par versement en banque. Donc هنا تكريات واحد لا سوسيتي انونيم سوكارو نهار 15/5/2013 الكابيتال هو 8 مليون ديال الدرهم باغ ايميسيون داكسيون يعني لا فالور نومينال ديال لي زاكسيون هي 100 درهم تليبيراو لو 1/4 à la constitution par versement en banque. Donc lors de versement نهار فاش تفيرساو الفلوس لا بنك 30000 actions se trouvent entièrement libérées. يعني 30000 actions se trouvent totalement libérées يعني تليبرات كامل. Les frais de constitution réglés par chèque bancaire s'élèvent à 121500 dirhams. Le indice 2013 la société décide l'appel de deuxième quart qui devrait être libéré avant la date fixée. Les statuts prévoient un taux d'intérêt 10% par an sur les versements anticipés. Ces intérêts sont réglés par chèque le 31/10/2013. Donc travail à faire, comptabiliser les écritures nécessaires dans le journal. Donc بالنسبة l'exercice دونك عندنا هنا الكابيتال 8 مليون ديال الدرهم لا فالور نومينال 100 درهم قال لك باللي في الكونستيتيسيون تليبيرات فقط لو 1/4 وقال لك باللي هنا لور دو فيرسومون 30000 اكسيون اونتيرمون ليبير يعني تليبيرات كلشي. دونك مثلا واحد الشخص اكس ليبيرا لنا 30000 اكسيون داخل معنا هو 30000 اكسيون ليبيراها لينا كامل اذا 30000 نضربوها في 100. دونك اول حاجه قبل ما تبدا خاصك دير واحد الشيما اللي تشيماتيزي فيه داك ليكزارسيس باش يكون واضح وباين باش ملي ندوزو لي زيكريتور ما توحلش في لي زيكريتور وخصوصا في لي مونطون. دونك عندنا الكابيتال هو 8 مليون ديال الدرهم. دونك الكابيتال ديال الشركه هو 8 مليون ديال الدرهم مزيان.
عندنا قال لك تليبيرات لو ان كار لا كونستيتيسيون. دونك 8 المليون مضروبه في 1 على 4 ولا مضروبه في 25% تعطينا 2 المليون، ولو غيست اللي غيبقى هو 3 على 4 نو ابلي هي 6 المليون. دونك 75% ها هي بقات. وعندنا هنا لو ان كار اللي تليبيرا هو 2 المليون ديال الدرهم. مزيان. دونك هادشي غير لا بارتي الاولى. لا بارتي الثانيه قال لك هنا 30000 اكسيون سو تروف اونتييرمون ليبيري، يعني توتالمون ليبيري. هذيك 30000 اكسيون الا ضربتيها في 100 درهم تعطيك 3 المليون. اذا نعتبر واحد الشخص اكس دخل معنا ب 3 المليون في وسط 8 المليون، جا ليبيراها لينا النهار الاول كامل. اذا الا ليبيراها النهار الاول كامل نورمالمون شحال خصو يجيب؟ غير لو ان كار، الان كار فقط في لا كونستيتيسيون. اذا لو ان كار ديال 3 مليون هو 750000. اذا هاد 750000 راه بزاف منه يجيبها النهار الاول. اذا ما غاديش تسمى هذه اونتيسيبي. شنو هو مونطون اونتيسيبي؟ هو داك الشيء اللي فوق 750. دونك اللي فوق 750 هو داك لو 3 سور 4. علاش؟ حيت ليبيرا لنا كلشي. دونك يعني الدوزيام كار، التروازيام كار والكاتريام كار، يعني عطانا كلشي. دونك هي 2 المليون و250000. دونك نتمنى ان تكون هذا الشيء واضح. بالنسبه لي زيكريتور غنمشي لي زيكريتور. اول اكريتور كنديرو دائما هي البروميس. دونك البروميس كنكريديتو الكابيتال ديالنا هو 8 المليون. غتدخل لابون غتليبيرا فقط لو ان كار لا كونستيتيسيون. غنديرو في اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير 2 المليون ديال الدرهم. ولا بار اللي نو ابلي هي 6 المليون. ديك 6 المليون غنحطها في الكونت 11 19 اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي. دونك هذا بالنسبه للبروميس دابور. لا رياليزاسيون بيان لا ليبراسيون دي لي زابور نيميرير غتليبيري لنا بعد هاد لو ان كار هذا. دونك هنا اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير 2 المليون. هاد 2 المليون غتدخل لا بنك. مزيان. من بعد اش غيوقع؟ هذاك المونطون اونتيسيبي خصنا نسجلو في ليكريتور ديالو. شنو هي ليكريتور ديالو؟ قلنا غنكريديتيو الكونط اكسيونير فيرسومون اونتيسيبي بالمونطون اونتيسيبي اللي هو 2 المليون 250000 ونديبيتيو لا بنك اللي هو 2 المليون 250000. دونك كاين اللي كيجمع هاد لي دو زيكريتور راه صحيح الا درتيها صحيح. دونك كاين اللي كيجمع هاد لي دو زيكريتور. دونك يدير هنا لا بنك ويدير لتحت هنا اسوسيي كونط دابور سوسيتي 2 المليون ويدير هنا اكسيونير فيرسومون اونتيسيبي. دونك انا فضلت نخدمها بهذه الطريقه هذه. مزيان. من بعد غنديرو الريغلومون ديال لي فري دو كونستيتيسيون. لي فري دو كونستيتيسيون ميم 21500. دونك غيتريغلاو بار شيك بانكير. دونك لا بنك غنكريديتيو لا بنك 121500. دونك لحد الان هنا باينه. دونك من بعد قال لك درنا لابيل ديال الدوزيام كار. دابا البروميير كار فيها 2 المليون والدوزيام كار غيكون فيه 2 المليون، التروازيام 2 المليون، الكاتريام 2 المليون. مزيان. دابا هاد 2 المليون هادي اللي درنا ليها لابيل غنديبيتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي ب 2 المليون ديال الدرهم وغنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي ب 2 المليون. دونك هنا ليكريتور د لابيل ديال الدوزيام كار دو كابيتال. من بعد غتجي لا رياليزاسيون ديال لابيل. لا رياليزاسيون ديال لابيل خصها نردو البال. دابا هاد لي زاسوسي واش كامل غيجيبوا لنا الفلوس؟ وهاد 2 المليون غتعاود تدخل لنا لا بنك؟ لا. علاش؟ حيت واحد من لي زاسوسي ديجا فيرسا لينا فلوس. دونك ديجا فيرسا لينا فلوس يعني لاكسيونير فيرسومون اونتيسيبي لو ان كار ديالو هو 750000. اذا غنعيطوا للكونت اكسيونير فيرسومون اونتيسيبي غنديبيتيو هنايا. دونك علاش سي ان كونت دو باسيف كيتاوغمونطا في الكريدي وكيديمونيا في الديبي. دونك غنديرو اكسيونير فيرسومون اونتيسيبي ب 750000. ل 34 62 اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي ديجا عيطنا 2 المليون. دونك 2 المليون ناقص 750000 هي 1,250,000. دونك هنا بالنسبه لليبيراسيون ديال الدوزيام كار دو كابيتال. بالنسبه للكالكول ديال لي زانتيغي دي زومبرانت غندوزو هاد ليكريتور انتيغي دي زومبرانت وهنا لا بنك. دونك هنا لانتيغي دي زومبرانت 13125 13125. كيفاش حسبناها؟ دونك لانتيغي كنشدو المونطون اونتيسيبي. مونطون اونتيسيبي هو 2,250,000. غنضربوه في لوطو دانتيغي. الا لاحظتو لوطو دانتيغي في ليكزيرسيس هو 10% يعني 0.1 مضروب في لو نومبر دو جور لا دوغي. لا دوغي يعني من لا دات دونتيسيباسيون او بيان من لا دات دو لا ليبيراسيون او بيان دونتيسيباسيون فين تا اونتيسيبي لنا فلوس حتى لا دات دو ريغلومون ديال لي زانتيغي. غنلقاو باللي لا دات ديال هذا من 15 في 10. دونك من 15 في 5 2013 حتى ل 31 في 10 2013 عطاتنا 165 شو. دونك 2,250,000 0.1 مضروبه في 165 على 360 عطاتنا 103,125 درهم. هادو هما لي زانتيغ. وندوزو هاد ليكريتور ديال الريغلومون ديال لي زانتيغ. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.